Okay، let's go. مرحبا الاصدقاء، مساء الخير للجميع. لنشوف، صافي، دابا انا كان اتاكدت، ما بقيتش محتاج انه شي واحد يقول لي واش ال live خدام ولا ما خدامش. صافي، كنشوف كل شيء قدامي يا خويا، الحديد حديدي وصيقو بيدي. مرحبا بكاع الاصدقاء اللي يلا انضموا لينا دابا، شكرا للحضور ديالكم، شكرا لانكم كل نهار هنا فين كتخصصوا واحد الحيز من الوقت ديالكم باش انكم تصنتوا ليا وتستمعوا ليا. وسلام للناس ديال موالين اليوتيوب، سمحوا لي راه ما كنديرش بالعاني، ولكن راكم عارفين الناس ديال الفيسبوك كنديروا مباشر فيسبوكي، الناس ديال الفيسبوك هما الاولين كيتفرجوا، عاد من بعد نتوما كنلوحوا لكم من بعد واحد السيمانه. باقي ال live ديال نهار الجمعة اللي قبل من هذه باقي كاع ما لحناه. قول لي بعدا واش الصوت الاصدقاء هو هذاك؟ مازال الصوت تاع الميكرو مزيان ياك؟ كلشي ناضي؟ Okay، بما انكم بديتو كتجو فغادي نخدم لكم الموسيقى اللي دويت لكم عليها في الفيديو اللي عاد لحد دابا شويه، ديال اهمية الموسيقى في الصناعة ديال الافلام. فصيبت واحد الموسيقى متواضعة غادي نكتشفوها جميعا. لا ترى واحد السوري عندي الاصدقاء راه لا علاقه. Donc voilà، هي الموسيقى هي هادي. بلاتي، لا، هادي ماشي هادي الموسيقى ديال داك. فين هي الموسيقى صاحبي؟ بلاتي، هي هادي، go. راه برا الشيشان ناضيه، موسيقى جديده. بلاتي نقصو من هنا فين حتى لعند ناقص 30. صافي، مزيان باش تبقى تسمع زوينة في الخلفية بحال هكايا وما يبقاش الضجيج. واخا هو صراحة الميكرو ما كيجر لا ضجيج لا والو، ولكن سمحوا لي، اخوكم عنده ديك التربية القديمة ديال الراديو، فضروري خاص شوية ديال الموسيقى في الخلفية باش يكون داك مزيان. انتم سمعوا، راه فيها شلا نويطات اخرين مزيان، ما كتبقاش غادية غير زدق زدق زدق. انتم سمعوا شنو فيها. هذه من الابداع ديالي باش نتفاداو داكشي ديال حقوق التاليف ويضربونا بال copyright وداك التخربيق ونخرجوا نبداو نبكيو عليكم عاوتاني. فتفاديا لهذا الشيء واحد الشهر وانا خدام في هذه الموسيقى هذه، ضروري غندير لكم عليها شي فيديو من بعد نقول لكم كيفاش. هانز زيمر محضر في المنزل، ناري احسن تعليق وحق الرب. لا، هانز زيمر من ديك l'application اللي كتجيب لك دوك الحوايج اللي هما غاليين وكتلقاهم بواحد الثمن اللي هو خيالي، اللي كيخليك اصلا ما تقدرش تشري، لانه ما يمكنش. دابا انت واحد الحاجة عارفه كدير 100 درهم، جملة كدير 90 درهم، راه ما يمكنش تلقاها في هذيك l'application ب5 دراهم وتشريها. راه ضروري غير تفروح تقول كاين شي plan تمايا ولا شي. في الاخر كتلقاهم دايرين لك بلي راه غير الغلاف ديال هذيك اللعيبة هو اللي ب5 دراهم. ما كنسمعوا والو الاصدقاء، معاد كيقول بلي ما كنسمعوا والو، معاد بوحدو قال بلي ما كنسمعوا والو. اكدوا لي الاصدقاء بلي راه الصوت كاين مزيان، قولوا لي عافاكم في التعليقات بلي راه الصوت مزيان. ما يمكنش اصاحبي نضيعوا حنايا 5 دقائق ونبقاو غير واش الصوت خدام، الصوت ما خدام، الصوت خدام، الصوت ما خدامش. اصدقاء، عطونا شي لعيبة هنا فين في التعليقات، قلنا شنو كاين عافاكم، حيتاش c'est pas possible اننا نبقاو كل مرة ندخلو نبقاو عندنا 5 دقائق، 10 دقائق وحنا خدامين غير في الصوت كاين، الصوت ما كاينش. انا كنتسنى واحد يقول لي في التعليقات باللي راه الصوت كاين، كل شيء مزيان. صافي. الموسيقى، ورا الموسيقى راه ما نخليهاش خدامه ديما. الموسيقى راه غادي ندير بها غير واحد شوية وصافي، وغتبقى تعاود بحال هكا ورا الصوت ديالي. راه ما يمكنش نبقى نخليها مجهده بحال هكا. الموسيقى راه حنا درناها غير باش نديروها في الخلفية وصافي ون commencer. ورا الموسيقى راه ما يمكنش تسمع، لان ولا تسمعت الموسيقى راه ما غاديش تسمع الصوت ديالي. واش نتوما جايين دابا دايرين ال live؟ ودي نكرر الخير. بلاتي نحيد هذا ال casque هذا مع كنسمع صوتي وانا ما كنحمس نسمع صوتي. دابا نكرتو الخير، نسيتو ايامات ما كانت لا موسيقى لا حتى شي حاجه، كنت كنهضر غير انا بحال هكايا وغير التليفون، وكنا غير محنسرين مع واحد التليفون كي داير ايامات، وكنتو كتدخلوا كتفرجوا. دابا ملي ولينا دايرين لكم الكاميرا والميكروفون وال OBS والنم الكحل وماشي مصايبين موسيقى على قبلكم، قال لك ديرينا الموسيقى. وفين ايامات ما كانت لا موسيقى لا والو؟ نتوما صاحبي نتوما ملي كتزادكم واحد شوية تاع النعمة ما كتبقاوش تبغوا شي حاجه، الله ما كتبغوش ما كيبقاش ما عزيزش عليكم التقهقر الى الوراء. وراه الحياة هي هذه، راه خصك مرة تزيد لقدام، مرة تقدر ترجع للور. شي مرة نقدر ندير لكم live بهذاك التليفون القديم، راه ما عاد فين نليحو في واحد. واحد البلاكار. راه الموسيقى الاصدقاء، اللي كيقول لك الموسيقى، ما الموسيقى، راه الموسيقى راه ما يمكن. الخوت، راه كنت غنخدم لكم الموسيقى. واش انا برنامج جماعتنا زينه، راه ما يمكنش اصاحبي ندير. راه هانتوما تندير من بعد وغادي. شكرا رشيد على الدعم ديالك اخويا لهذا المحتوى هذا، شكرا. ملي غادي ندير، راه غندير لكم شي فيديو على الموسيقى، كيفاش صايبتها وكذا واللعيبات وداكشي. اما دابا راه كاين غير الصوت ديالي، ولا تبقاو تسمعوا فنهضروا ونجمعوا داكشي، المسائل الى اخره. فشكرا للتفاعل ديالكم الاصدقاء. كانت واحد هاد الايامات كنت مسافر، دوزت واحد العطيله زوينه، ومول الحانوته ما يمكنش ما يشدش العطلة مسكينه. ومول الحانوته من عرفتي في راسكم الاصدقاء، مناش ما سافرش انايا، راه شديتها، سمحوا لي، راه يلاه مع الشيء، راه شديت، ناري نسيت الماء، ما جبتوش معايا، نسيت الماء ونسيت ما حسنش ال moustache، عرفتي كيبان فمي لا علاقة في ذاك. عرفتي مناش ما سافرش الاصدقاء؟ من شهر 7 ديال العام اللي فات، شهر 7 ديال العام اللي فات مشيت فيه لورزازات، وكنصح جميع الناس باش يمشيو لورزازات في شهر 7 parce que vraiment ça vaut le coup. عرفتي ناري على ça vaut le coup عاوتاني، لان بصح ورزازات الاصدقاء في شهر 7 راه عالم اخر عاوتاني. عرفتي مشيت لورزازات الاصدقاء، والله العظيم خرجت واحد النهار، كن دابا مع انا عندي نسابي من تمايا وداك الشيء، فمشيت تمايا وكنا غاديين في زيارة لشي اقارب تمايا. وراكم عارفين فاش كتبغي تمشي عند شي ناس ضروري خصك دي في يديك شي حاجه. فقلت غادي نخرج نمشي نشري شي لعيبات من الحانوت. عندي تقريبا واحد 3 دقائق على رجليا aller للحانوت و3 دقائق retour، ياك فراسكم الاصدقاء. خرجت مع 2 تاع النهار، كنا غادي عند دوك الناس. المهم كان من وراء العيد كبير اللي ما كانش العام اللي فات طبيعة الحال، لا العام اللي فات 2024 كان العيد كبير، كان العيد كبير هذيك الساعه. المهم حنا مشينا من وراء العيد الكبير. ف ملي مشيت خرجت بين نتقدى شي لعيبات باش نديهم معايا، ما كاين باس. تقديت، ملي مشيت نتقدى الحانوت وملي تميت راجع، تخيلوا معايا مدينة ما كيتسارى فيها حتى شي واحد، كاينين الناس اللي غاديين للغرض ديالهم. كانوا شي دراري يمكن واقيلا واش ديال التاسعة ولا ديال السادس غاديين للامتحان فقط، الدراري اللي عندهم الامتحان صافي هما اللي خارجين. وكنتلاقى مع شي ناس اللي غاديين بحال هكا عندهم كيبان لك موظفين، فهمتي، ناس اللي غاديين لشي خدمة ديالهم، هادو هما اللي كتلاقى بهم. اما شي واحد خارج مجمع ولا شي حاجه، حتى الحوانت ما حالينش كاملين. فهذه كانت المشية ديال شهر 7 ديال العام اللي فات. هذا العام مشيت في شهر 12 وسلت قبل ما تقطع الطريق، الحمد لله بعدا سلتنا قبل ما تقطع الطريق. ف مشيت اسيدي الاثنين اللي قبل من هذا، بت تما في مراكش، دوز واحد الليلة زوينة في جامع الفنا، تسارينا وكذا، وكليت باولو. ضروري الا مشيت لمراكش وما كليتيش باولو راك ما كليتي والو اخويا، واسمح لي، وما تساريتي في مراكش ما شي حاجه. تصورت في جامع الفنا بطبيعة الحال. مشيت لقناوه، كيعجبني قناوه الاصدقاء، باش نكون معكم صريح، قناوه، الموسيقى القناويه كتعجبني، وقناوه ديال جامع الفنا كيعجبوني بزاف، واخا قناوه كاينه في الصويره وداك الشيء، ولكن انا مشيت لذاك قناوه ديال مراكش زوين. صافي الصباح مشيت للورزازات، وعرفتي الخوت وصلت للورزازات وريحت، حق الله العظيم الخوت واحد السقيل عجيبة صاحبي في هذيك المدينة تما ديال الورزازات. انا بديت كنفكر باش نستقر تما، عرفتي شي التزامات عندي هنايا وراكم عارفين البليده وداك الشيء هي اللي كتخليني نرجع هنا. اما ورزازات الخوت راه هي المدينة ديالي، وحق الرب ما عرفتش كيفاش نوصف لكم plan، ولكن كتعجبني هذيك المدينه، وحق الرب مدينة زوينه. نسيت ما درتش do not disturb التليفون، دروك يصوني عليا شي واحد ويفيبري ويطيح من واحد اللعيبه، يا رب مشكلة هادي. حنا جينا. اهلا مرحبا خي المهدي، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ هذا الخوت، هذا المهدي، هذا الخراط اللي شفتوه في التعليقات، عقلوا عليه الله يرحم الوالدين. هذا راه واحد من دوك اللي كنت عاودت لكم داك ال plan اللي كنت عاودت لكم وقيلا ال live اللي فات، ديال دوك الدراري اللي كانوا صيدوني في الراسطه في الرباط، راه منهم هاد خينا. انت اخي المهدي ما بقى لا شعر لا راسته لا والو، المرة الجاية تلاقينا في الرباط ما عندك فاش الشد. المهم الرباط ماشي الرباط ولا الرباط ولا غابه ولا شي حاجه، الرباط. نير يا صاحبي على هضره. مراكش، الدار البيضاء، كنقولوا حنا الدار البيضاء الخوت، ما كنقولوش الدار البيضاء. فهي هذيك قلت لكم اصدقاء، وصلت تما الورزازات، حق الله العظيم لا صافي بديت نفكر انني نستقر تمايا. ما عرفتش، عجبني هذاك ال speed في شكال صاحبي، ما عندهم لا صداع. مدينة كتسد بكري. انا كيعجبني هذا ال plan هذا بحال هكا. مراكش ما كيعجبنيش فيها واحد الديكور، كنت كنمشي لها الصيف نظرا لبعض الظروف 2023. واش نقول لكم الخوت، بنادم ما كينعس اصاحبي في ديك شهر 7 وشهر 9، مشيت لها في شهر 7 وشهر 9، مشيت في شهر 10. بنادم اصاحبي ما كينعس حتى 3 تاع الليل، 4. ناري، مال هاد البوله هادي بدات كدير لنا بحال هكا الخوت؟ اش هادشي هذا؟ وايني مشكلة هادي. projecteur ترجل معنا واحد السويعه صاحبي، حتى ساعة ما قادش تخدم مقاد. يا ودي يا ودي، تبارك الله ال projecteur ديال 5600 قولبونا. فقلت لكم الخوت، مراكش ما كيعجبنيش فيها هذاك ال plan. مراكش عزيز عليا بكل شيء فيها، ولكن ذاك ال plan ديال ان بنادم ما كينعس صاحبي حتى 2 تاع الليل، 3. انا كنت كنمشي كنعس l'hôtel حيت خصني نفيق النهار الاخر بكري مع شي 7 تاع الصباح. كنمشي كنعس بكري، كنضرب شي دويره بحال هكا في جامع الفنا. حد واحد النهار تلاقيت مع واحد الدري ولد خالتي، ضربنا دويره في جامع الفنا، كلينا باولو، تقهوينا وتمينا خارجين مع شي 10:30 مع 11، والناس يلا سيرين كيعمروا هذيك الساعة جامع الفنا، يلا كيدخلوا في شهر 7، مرة اخرى في شهر 9، يلا الناس صاحبي كيدخلوا في هذيك الوقيته الجامع الفنا. انت داخل صاحبي مع 11، امتى غتجيب دوره في جامع الفنا؟ امتى غتخرج؟ باينة راه 2 تاع الليل، 4 عاد كيخرجوا الناس. وعاد ملي كنت كنفيق انايا النهار الاخر مع 7 تاع الصباح، كنت غادي هذيك الساعة باغي نمشي نقضي الغرض ديالي، كنلقى هذيك الساعة بنادم عرفتي بحال صايط عليه بايك وما كاينش شي واحد كيتسارى تما. كتحس براسك بحال بدتي في مراكش وصبحتي في دواركم ولا في شي مدينة اخرى، ما كاينش شي واحد كيتسارى. مدة طويلة ما درت live، واش ما بقاش الضيوف يطلعوا عندك ال live؟ تبدلت الدنيا فيس. ما عرفتش اخويا عبد العزيز كيفاش تبدلت الدنيا فيس، ما عرفتش. لا دابا هنا فين معنا داير ال live في ال PC، ما عرفتش ال PC غير ممكن وقيلا انه يطلع معك شي واحد هنا فين في ال live. فقلت لكم الاصدقاء ال plan هذا ما كيعجبنيش في مراكش، ولكن مشيت لورزازات، ورزازات كتسد بكري. واحد الصديق العام اللي فات كان عندهم شي plan، هو شي كيخدم في شي ديال التصوير وداك الشيء، وكان عنده شي plan مشى لورزازات. فملي مشى لورزازات قلت لك كون شاورتي معايا قبل كون قلت لك هاد القضية ديال النهار الاول ريح هو وصحابو حتى شي 1 ديال الليل، عاد خرجوا من الدار قال لك بغيو يمشيو يتعشاو. تحياتي اخي ايوب اوسيس، الله يحفظك اخويا، شكرا، مرحبا بك في المباشر. فقلت لكم مشى حتى سميتو حتى 1 تاع الليل، عاد خارج مع 1 تاع الليل هو شي صحابو قال لك بغيت يتعشاو. قال لي خرجت كيسحب لي انا، قال لي واش كاين شي حضر تجول في ورزازات في الليل ولا شي plan بحال هكايا؟ قلت ليه علاش؟ قال لي زعما كاين حتى شي واحد، القهاوي سادين. ودابا هما خرجوا في داك المهم الناس اللي في ورزازات يعرفوا داك الشارع اللي كاين في ال centre-ville، بلاصة زعما اللي كتكون عامرة، هي اخر بلاصة كتسد، اخر بلاصة كتسد في ورزازات، وفي الصيف كيسدوا مع شي 10 تاع الليل، فما بالك بالاحياء اللي في الجنب وداكشي. هو هاد الحاجة كتعجبني انا بزاف، لان هذه كتجيني انا بحال حنا كاع في الدوار عندنا دابا وما كنسدوش بكري الحوانت، ما كنسدو حتى ديك انا شخصيا ما كنسد حتى 10، 10:30، بعض المرات حتى 11 لا كانوا الدراري كنبقاو مجمعين وكذا. ولكن عرفتي ورزازات كيسدو بكري، عجبني هذا ال plan الاصدقاء والله. عرفتي مشيت تمايا وكان فيديوهات اللي سجلت من تام وداك الشيء فيهم واحد الاحساس في شكال، feelings عجيبين. تلاقيت مع واحد مول الطاكسي واحد الخطرة، بقاو لي شي اصدقاء قال لك خرج تبدل الجو كذا، خرجنا بدات كتصب الشتا، فبدات كتصب الشتا، شديت الطاكسي بحال هكايا. ودابا عرفتي كاين واحد القضية الطاكسيات تاع ورزازات، الناس اللي مشاو تمايا 5 دراهم، ما بغيتي تمشي 5 دراهم البلاصة بطبيعة الحال. طلعتوا جوج الناس 10 دراهم، 3 الناس 15 درهم، في الليل كيزيدوا 2 دراهم، 7 دراهم كتولي البلاصة. فطلعت انا العين عندي هذه مشكلة صافي. الله يحفظك خويا طارق، شكرا شكرا لانكم نتوما يا مكبرين لنا الشان وكتفرجوا فينا وكذا، شكرا لكم الاصدقاء. راه كنشوف الشاط راني معين هنا فين في ذاك في التعليقات الدردشة اللي كتكتبوا تمايا، وكنشوف ال logiciel وعين ثالثة ما عرفت مين، المهم شي عين عندي هنا ولا ما كنشوف بها في ال live تاع الفيسبوك. شلا عينين، اللي ما عنده عين يدير 10. كانوا كيقولوا هذوك اللي كيبيعوا الدلاع في سد كزوله. اول مرة سمعت شحال وانا كنتسول على الوالد كيفاش اللي ما عنده عين يدير 10 وكذا، زعما قال لي زعما اللي ما كيشوفش بزاف يدير 10 العينين باش يشوف بلي راه عندنا المليح زعما. انا في الاول فاش سمعت ديك الساعة الدلاع داير 2 دراهم، كيقولوا الدلاع 40 واللي ما عنده عين يدير 10، كيسحب لي هو زعما اللي عوار ولا اللي ما كيشوفش غيبيعوا ليه ب 10 ريال. شو على التفكير ديال الصغر كان عندي يا صاحبي كي داير. ولا قال لي لا، راه اللي ما عنده عين يدير 10، زعما راه عندنا المليح زعما، واللي ما قدوش الشوفان بعين وحده يدير حتى 10 العينين غيشوف باللي راه عندنا المليح. شكرا خي عزيز، الله يحفظك اخويا. ال live زوين بكم نتوما بالحضور ديالكم. فقلت لكم الاصدقاء، طلعت مع واحد خينا في الطاكسي بحال هكا وهزني انايا من حدا واحد البلاصة في وسط تاع المدينه، طلعوا مع واحد جوج دراري اخرين غاديين في العكس ديال الاتجاه ديالي انا، فداهم هما حطهم وتم راجع، وطلع معنا واحد اخر داه حتى هو يحطهم. المهم انا فاش ركبت معاه باش يوصلني من ال centre-ville حتى البلاصة فين غادي انا توال ايت قضيف، هز معايا شي خمسة البلايص اخرين مع سته. فتمينا غادي نتا نزل وقيله مع الثالث، وطلع معنا حتى شي رجل ديال الامن داه la brigade، رجعوا لديك البلاصة اللي طلعت من انايا، وعاد ديك الساعة غادي يكمل بينهم. مشات معنا واحد المراة اخرى حتى غادي هذيك البلاصة اللي غادي ليها انايا. فهي هذيك دابا شوف شحال ضرب معايا مش ثلاث البلايص. عاد انا فاش جبت التليفون بديت كنقاد مع شي تصويره ولا مع ديك الساعة كنمونطي في شي فيديو في الطاكسي وكنمونطي في فيديو، هو ضرب لي التليفون، ضرب على التليفون وشاف فيا انا بحال هكا، قال لي انت هذا انت، قال لي وانا كنقول فين شايفك اصاحبي، قلت لي لا راه ماشي انا، قال لي طريح اصاحبي، قال لي هضر هضر. عرفتي اش كاين هاد القضية ديال هضر هضر؟ كذا شي واحد كيتلاقى معاك يقول لك هضر هضر، شو الصوت؟ والله شحال من خطره وقعت يقول لك شو صوتك هو هذاك؟ لا راه صوتك هو هذاك اللي في الفيديو، وراه بطبيعة الحال يكون صوتي هو هذاك اللي في الفيديو، شنو كيفاش زعما نبدلوا الفيديوهات؟ فهي هذيك. قال لي دير لي dédicace، ف dédicace لي الا كان كيشوف ال live من امين اللي كيسوق الطاكسي رقم 149، تحياتي لك اخويا، هو اللي قال لي قول النمرة تاع الطاكسي. وتحياتي لواحد السيد شحال هادي مسكين قال لي دير لي dédicace ونسيت ما درتش ليه، مول بيكوب اللي من جماعة العروسي، قال لي راني متوال الشياط ما من جماعة العروسي، قال لي دير dédicace بحال هكا، ما بغى يقول لي لا سميت ولا شي حاجه، قال لك دير dédicace، راه ملي تقول مول بيكوب اللي من جماعة العروسي راه غنعرف راسي. قلت لي صافي اخويا، dédicace مول بيكوب اللي من جماعة العروسي. عندنا لقاني خارج في سوق زوله من واحد الصيدليه، هو مول الفيديوهات. ناري يا صاحبي، عرفتي ولا كيقول لي مول الفيديوهات سدك زوله ولا شي بلاصه، كيسحب لي راسي انا بوحدي هو اللي كندير الفيديوهات، ياك ما كنديرو شي حاجة ماشي هي هذيك الخوت. عجيب وحق الله، المغاربة على طوب. والمهم اخر نهار هذيك الساعة ليلة الحد وصباح الاثنين وقع داك ال plan فاس فيه. فالمهم تم يتراجع الاسيو، المهم الخاطر ماشي هي هذيك. الله يرحم هذوك الناس اللي ماتوا صافي. ما الشيء اللي ما عندي ما نقول، والله العظيم بزاف تاع الاصدقاء كيسولوك علاش ما درتيش فيديو، علاش ما درتيش فيديو، ما كاين ما نقول الاصدقاء والله العظيم. داكشي راه في السيرت في داك المنشور وداك المسائل، بزاف تاع الاسباب ما بغيتش نهضر بحال هكا على داك الشيء اللي وقع فيها. ما كاين ما تقول، شنو تقول، شنو بغيتي تقول زعما؟ انت اكثر انت دابا اللي عايشنا فين في دوار بعيد على اسفي ما نعرف 25 كيلومتر، وفاش وقع داك الشيء كنت بعيد على اسفي ب 360 كيلومتر، شنو نقول مثلا اكثر من داك الشيء اللي قالوا الناس في الفيديوهات اللي كانوا دايرين اللايفات اللي كانوا كيصوروا قبل ما توقع الكارثة فاش بدا كيحمل الواد وداك الشيء؟ شنو نزيد نقول عليهم انا؟ مثلا ندير فيديو نبان بحال شي واحد كيسترزق من داك الشيء، وهادشي ما كنحملوش انايا، ماشي غير في اسفي بزاف تاع الحوايج ما كنحملش ندير فيديوهات بحال هكايا، لان اللي طلع ليا منهم المشاهدات وعارف انا داكشي كيجيب مشاهدات، لان داكشي كيكون ترند، كيجيب مشاهدات. انا ما كيعجبنيش هذاك ال plan الاصدقاء، خصوصا الا كان شي ترند. انا بعض المرات نقدر نتبع الترند، مثلا الا كان شي عيبه نقدر نعلق عليها، خصوصا الا كان شي ترند بحال هكا زوين ما فيه حتى شي. ولكن فاش كيكون شي ترند بحال هكا اللي فاجعة ولا شي كارثة وقعت، ما كنحملش على الاصدقاء ندير فيديو. هذه كونوا مأكدين منها، راه اي plan بحال كيوقع في شي بلاصة كما كانت في المغرب ولا برا المغرب، شي حاجة اللي هي خايبة، ما نكذب عليكم ما كنحملش نهضر عليه، لان كيبان لي راسي بحال كنسترزق من هذاك الشيء، ما كنحملوش. نتوما راكم عارفين انا من نهار درت هاد الصفحة وكنلوح فيها وداك الشيء، راه ما عمرني كنت كنلوح باش بحكاية تجمعوا ولا شي حاجة، انا كنلوح وصافي، كنلوح لان كيعجبني هذا الشيء ديال الفيديوهات، ندير نصور مونطي كذا، شي كنلقى فيه واحد الراحة، انا كيعجبني. ماشي راه كون لقيت كيفاش نديرو بشي طريقه اللي ما نبانش فيها انا كاع وما نتعرفش، راه ماشي مشكل، فهمتي ال plan. بلاتي الموسيقى ما تحبساتش، ويلي لا باقا، لا باقا خدامه صاحبي، راه غير ناقص ليها باش تبقى تسمع غير بشوية ورا الصوت ديالي. فهذا هو ال plan الاصدقاء. والناس اللي كيديروا بحال هكا، كيمشوا بلاتي مشوا غادي مسافر لبلاصه اخرى باش يصور، زعما كارثه. صاحبي، حشومه. طلع الحساب ديالك بشي حاجة اخرى وخلي عليك الكوارث، صافي. راه كاينين الناس اصاحبي تما خدامين، ولاد المدينه، كاينين سلطات خدامين، فهمتي؟ بغيتي شي حاجة سير ريال المصادر ديالها، الصحافة راهم كيصوروا تما، الصحافة راه كيصوروا live اصاحبي. راه ماشي اربعة المواقع غير ديال اسفي اللي كنعرف انايا كثار: سافي كود، ترند نيوز، سافي سود، اسفي اليوم، شكون اخر عاوتاني؟ هادو اللي كنعرف انايا دابا. شحال؟ ترند نيوز، سافي كود، سافي اليوم، سافي سود، اربعه. هادو اربعة كنعرفهم كيصوروا live اصاحبي وكيمشوا كيهضروا مع الناس وكذا. يعني انت اشنو تجي انت تقول من غير هذوك الشيء اللي كيصوروا الناس والصحافة اللي عندهم حق اللي يصوروا في مكان وكذا؟ انت تم غاية تما هاز التليفون ديالك وتصور. واش عندك حق تصور الناس؟ واش هذوك الناس زعما بانوا معاك هانيه في الفيديو؟ ماشي بحال الصحافه. الصحافة عندهم الحق، عندهم واحد الرخصة من CCM، من المركز السينمائي المغربي، باش انهم يصوروا وكذا، وكتب عندهم واحد شوية الاخلاقية دي. عاد كاينه شوف تيفي بطبيعة الحال هي حاضره تما، عاد زيد ال big media. مش هادو ميديا صغار، ولكن كنهضروا مثلا على قنوات كبار: الجزيره، CNN، رويترز، شكون اخر عاوتاني اللي دواو على هادشي؟ سكاي نيوز، البي بي سي، فرانس 24، وانت كاع هاد القنوات كاملين، وكتجي غادي تقول لي انا دير فيديو. اصاحبي، انا زعما هو اللي ما شنو غادي نبدل انا ولا ما كاين حتى شي، صافي. راه كلشي، راه الاخبار كاملة ديال داكشي كلها كاين. اشنو زعما نجبد لك انا شي حاجة ما كايناش؟ اشنو نجبد لك انايا؟ وباش من حق انا عندي نمشي نبدا ندير تحقيق ولا نمشي نبدا ندير كذا ولا نبدا نحسب بالناس اللي ماتوا ولا الناس اللي مضروبين ولا كذا؟ راه كاينين الناس صاحبي اللي داك ديال ال plan. وشوف، انا راه كيما قلت لكم، راه ما عنديش مشكل مع دوك الناس اللي شي مشكل شخصي، زعما كنقصد شي واحد ولا شي plan. اللي مشى داير داك الشيء الله يسهل عليه. انا غير ضرني الحال زعما حيت المدينة ديالي وداك الشيء ما عجبنيش هذاك ال plan. اما اللي مشى داير داك الشيء الله يسهل عليه، عرف من اين تؤكل الكتف، غير ما يديرش شي خطا قانوني باش في الاخر ما يبداش يبكي علينا يقول لك حقا راهم داروا حرية التعبير ولا كذا. راه تغلط، مشيتي فيها، راه تحمل المسؤولية ديالك اصديقي. ما تقدرش تقول داروني بغاو يسكتوني. تا بغا يسكتك؟ تا شي هضر في حدود داكشي اللي كتسمح فيه القوانين ديال البلاد ديالك وداكشي اللي كيسمح فيه ال plateforme اللي انت خدام فيها، اللي انت كتلوح فيها بطبيعة الحال، فيسبوك ولا يوتيوب ولا داك المسائل. وما زلزال الحوز عندنا ببعيد، وما الواقعة ديال رايان عندنا ببعيد. شحال ديال الناس طلعوا القنوات ديالهم في هذوك الاحداث اللي وقعات بحال هكايا، فهمتي ال plan؟ ناس كيمشيو: الخوت تعالوا تشوفوا، ترى حنا كنشوفوا، ترى كاين المباشر في التلفازه، كاين المباشر في القنوات ديال الاعلام. تا زعما دروك انت شنو غاتجبد لينا من تما باش نشوفوا معاك حنايا؟ تعالوا تشوفوا live، تبعوني والسلام. اش من مشاكل وصافي. فهذا هو ال plan. انا نقول لكم باش نتفاهموا على واحد القضية الاصدقاء وما يبقاش بنادم عنده لبس فيها. هذيك القضية تهضريني على هذه راه ما عنديش انا، راه ما كنحملهاش باش نكون معاك صريح، فهمتي الديكور؟ لان من الاول كنت واضح مع بنادم باقي عندي مع 5000 ولا ما كنقول لك من الاول راه ما عمرنا نهضر على شي حاجة بغيتيها انت، هذه انساها. انا كنعتبر راسي هنا فين تجار الازمات اخي مراد، تماما. انا كنعتبر راسي هنا فين ندير واحد ال show، عندي واحد الحب لهذا الشيء اللي كندير، كنرتاح فيه، كنفجر فيه واحد الطاقة ديالي باش نمشي نفجرها في واحد الطاقة خايبه، في واحد الحوايج اللي هما خايبين. فكنجي كندير هادشي، وهذا الشيء اللي كندير هو اللي غنبقى كندير، فهمتي الديكور؟ فانت انت اللي كتفرج، انت اللي جاي داخل عندي كتقلب على الترفيه، عجبك هذا الشيء، مرحبا بك اخويا. واحد النهار بان لك باللي كما كيقولوا لي شي وحدين تبعناك على قبل المعلومات ودابا بديتي كتحماض، بلا ما تقول هاد الهضرة صاحبي وتخسر فيها المداد، désabonna، دير unfollow، bloquer كل شيء. ما ويلي الميكروفون هادي مذهب، بلوكيني صافي وانطلق اصاحبي في الحياة ديالك. راه شوف، راه من بين الحوايج اللي مبوش يتفاهموا ليا في الحياه، فهمت بزاف تاع الحوايج، ولكن من بين الحوايج اللي مبوش يتفاهموا ليا هو شي واحد اللي ما حاملش شي واحد. ما حاملش داكشي اللي كيدير ومازال مريح وكيقول لك ما عجبنيش هادشي. وانت اش باقي كدير هنا صاحبي؟ واش انت شي واحد مسلسلك، شي واحد رابطك؟ واش انت عزيز عليك؟ واش انت من المازوخيين اللي كيعزيز عليهم كيعذبوا راسهم ولا كيفاش اصاحبي؟ ولا زيك بنادم بقى يمارس عليك التأديب؟ راه ما يمكنش. ما عجبكش داكشي صافي، انطلق في الحياة اصاحبي. راه الحياة قصيرة بزاف اصاحبي. راه عندك 30 عام ولا عندك كاع 20 عام، شحال مازال قدامك؟ راه مازال قدامك واحد 40 عام. هادشي راه ما وقعش لك شي كسيده ولا جاك شي مرض خايب ولا طاحت عليك شي حاجة راك غادي ولا شي نيزك حتى خبطك نتايا صافي، حاجة اللي ما عندكش فيها contrôle نهائيا. النيزك جاي من ذاك صدفة طاح فيك انت الراق مشيتي، وانت تضيع حياتك اصاحبي بحال هكا على قبل ما عجبنيش انا هذا المحتوى. ودوز اصاحبي، دوز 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 دوز، راه الحياة قصيره. سير جرب حوايج اخرين، دخل قنوات اخرين، désabonner من عندهم تاهم فاش ما يعجبوكش، وسير استمر تلقى داكشي اللي عزيز عليك. وراه ماشي ديما، ماشي علاش لقيتي واحد الفيديو عندي عجبك هذا دليل على انه غيبقى ديما هادشي يعجبك. راه ما يمكنش اصاحبي، راه ديما راه انت راه ماشي هو انا وانا ماشي هو انت. راه ما كاينش شي واحد اللي هو copie ديال شي واحد، وانا ما كنكوبيش شي واحد. donc انا راه فيا شي حوايج اللي غيعجبوك، شي حوايج اللي ما يعجبوك. صافي، بغيت دوز هذوك الحوايج اللي ما يعجبوكش مرحبا. جاوك داك الشيء كثير على القدرة ديال التحمل ديالك، صافي دوز اصاحبي. والله العظيم حق الله، دوك الناس اللي كيقول لك، وماشي زعما هادشي كنقول لك تعالي ولا تكبر، والله الا بغيت لك الخير في حياتك. هذاك اللي كيبقى بحال هكا كيساب، وسير اصاحبي قلب لك على شي حاجة اصاحبي. راه غتبقى تسب، راه غادي تمرض بشي مرض اصاحبي، يولي فيك شي سكر ولا يولي فيك شي tension ولا شي حاجه. وانساني انا صاحبي، لك تنسبب لك هذا المرض بحال هكا وبلوكيني، ما عمرك تلقاني في الطريق قلب الدورة ولا ما تشوفش فيا هادشي لا تلاقينا. اما راه كاين احتمال كبير انا ما عمرنا نتلاقاو. ففهمتي؟ الديكور راه عندي 189 الف راه ديال المشترك، راه كندير تنتلاقى مع هاد الناس كاملين اصاحبي، راه ما يمكنش، راه mathématiquement impossible. ففهمتي ال plan؟ نقدروا نتلاقاو بحال هكا في شي حفله، ندير شي concert. يا ربي السلام، هادي يا ربي السلامة فكرتني بواحد اللقطة في فيلم ديال الراحة والسياحة ديال عبد الله فركوس. داك اللي هادشي عندهم واحد دابا هو واحد dédicace للناس ديال شيشاو. دابا هو واحد خينا مزوجين مبادلين الخواتات. دابا هذاك مصطفى اللي لعب الدور ديالو عبد الله فركوس، اختو مزوج بها هذاك خينا خو مرات فركوس. فهمتي الديكور كيفاش؟ فدابا هما مبادلين الخواتات، فكيجوا عند بعضياتهم كيريحوا مع بعضياتهم بحال الدار وحده. هما اصلا دابا هذاك خينا اللي اختو مزوجه بعبد الله فركوس خدام في واحد البازار وكيجيب ال touristes. دابا فما جا شي touriste كيقول لي بغيتي شي زربيه، بغيتي بحال هكا شي براد، شي لعيبه، وكيخلي المعلم تا كيغفل وكيقول لي بغيتي تاكل الكسكس، tu veux manger du couscous، du طاجين؟ كيقول لي يلاه. فال plan دابا هو جاب واحد القوريه، وهذيك القوريه يمكن واش خاصة فين تريح شي حاجه، دارت واحد ال plan قالت لي زعما راني باغا نتزوج بشي واحد مغربي وكذا وعندي بزاف تاع البروجيات وداك الشيء. دابا هذاك صاحب فركوس كيهضر بالفرونسي مزيان، فركوس قليل الفرونسي عنده شي حاجة على قد الحال. فدابا واحد النهار غاديين في الطوموبيل وهذيك القوريه قالت لصاحب فركوس نسيبو، قالت لي شوف عندي واحد صاحبي في فرنسا، هو راه راجل هذاك، صاحبي في فرنسا سميتو جاك، il fait des concerts. قالت لي كيدير قالت لي لا il organise des concerts، كينظم بحال هكا السهرات. هو فركوس سمع ال cancer مشى لي بالو ال cancer السرطان. اجا قالت لي j'ai un ami qui s'appelle Jack، il organise des concerts. قال لها اه لا لاش؟ قال لها لا ماشي، قال لها ما يكون عنده باس ولا بعد شي حاجة بحال هكا. فهي دي قلت لكم نقدروا نديروا شي حفلة بحال هكا، نقدروا نتلاقاو فيها حنا 189 الف وانا هو 189 الف واحد، ولكن بطريقة شخصية قليل فينا نتلاقاو. فهي ديك صديقي قلت لك زعما الا ما عجبكش ال plan صافي فوت اصاحبي، دوز ودوز شي حاجة اخرى واستمتع. راه عرفتي الفيسبوك شحال كبيرة صاحبي، عرفتي شحال فيه ديال الحسابات، شحال فيه ديال ال concept، شحال فيه ديال داك. دخل اصاحبي قلب على شي حاجة اللي هي تفيدك، وشوف دير بحالي انايا. حق الله عرفتي ملي بدا هادشي ديال، باش نكون معكم صريح ولا ما نكذب عليكم، ملي بدا هادشي ديال الفيضانات في اسفي. فيما طلع ليا شي فيديو الخوت كنورك على ثلاث النقطات، كنقول ليه غير داك. صافي، راه حنا صافي سمعنا الاخبار، عرفنا باللي راه الناس وقع عليهم. وكنت في اسفي نهار الاثنين وشفت بنادم كيفاش عايش في اسفي الحياة ديالو وكذا. donc بلا باش شي واحد يبدا يقول لك لا راه ما كنتيش تما. شاهد كيفاش ان الناس في وسط من اسفي صافي راه كيتفرجوا في ماتش تاع الكره، وبنادم انت صافي الحياة راه هي هذه، راه ما عندك ما دير صافي. شنو دابا لا بقيتي تبكي يرجع شي واحد من القبر، يعاود يرجع شي واحد عند داك عند ولادو. صافي، اللي مات مات، الله يرحمهم. كنتمنى داك الشيء ما يبقاش يتعاود والسلام. صافي، فهي هذه. قلت لكم دابا الفيديوهات كيبقاو كيطلعوا لي من بعد، صافي كندير لهم غير مهتم، غير مهتم، غير مهتم، صافي باش مابقاش يطلع لك داك الشيء. انا صاحبي جالس كي وشوف، درت واحد القضية الخوت، من غير الصحافة ودوك الناس ديال الاعلام اللي هذيك خدمتهم، خصهم يمشيو يصوروا هذاك الشيء وداك الشيء. دوك الناس اللي بحال جاو من مدن اخرين ولا جايين جينا عند اسفين، نقول لكم واش كاين. انت دابا انت جاي يا صاحبي 4 ايام ولا من ورا الفيضانات، تعاوديني شنو كاين. الحماق، حنا كنبان لكم واكلين الكلخه. كتدخل عندو الحساب ديالو كتلقى فيديوهات فيهم 30000، 50000، 100000. الفيديو الاول اللي داير على اسفي ضارب 500000، كاين اللي ضارب مليون. اعقلوا كلمة خلاها داك حسن حسني، اعقلوا كلمة صاحبي. راه ماشي كاع زعما سدج لهذيك الدرجة باش تبقى تضحك علينا صديقي. Come on، come on، يعني come on. خلاتها وئام الدحماني الله يرحمها. فهي هذيك. واحسن بادره بالنسبة ليا راه هي الاوامر اللي عطى سيدنا ديال ان هذوك الناس غدير اعاده الهيكله، غادي يتعوضوا. شفت اليوم في ستوريات ديال الدراري ولاد اسفي، كنعرفهم ولاد اسفي، جاو عندهم السلطات خداو المعلومات ديالهم، شحال مشى ليكم وكذا. اللعيبات هي حاجة زوينة انه بحال كان التحرك سريع بحالك. المهم نتمناو ان الناس، واخا راه شوف راه تعوض كلشي بالماديات، ولكن راه الناس اللي ماتوا اليوم بحال اقارب ديالهم، داكشي راه جرح تيبقى معاك ديما، راه ما عمرك كتنسى، ما عمرك يفوتك هذاك الشيء. المهم كتناسى وصافي باش انك تقدر تستمر في الحياه، لانه لو بقيتي كتفكر ديما راه تقدر déprimer. راه احنا دابا راه ما كنسوش مثلا دوك الناس اللي ماتوا لينا ولا شي حاجه، ولكن راك ما كتبقاش تفكر فيهم ديما. تقدر السيمانة الاولى، الشهر الاول، شهرين، عام كاع الاول، من بعد راه صافي راه كتبدا تولف باللي راه الدور ديال هذوك الناس في الحياة ديالك هما انهم يكونوا ميتين. فهمتي ال plan كيفاش؟ كتولف ان الدور ديال هذاك الشخص اللي مات هو انه يكون ميت ديما، صافي انه ميت. فهمتي ال plan؟ المهم بلا ما نبقى نعطي امثلة بالحياة الشخصية ديالي انا وصافي. اقول لك واحد ال plan الاصدقاء، كاين شي اقارب من العائلة ديالي ماتوا، ما عمرني بكيت عليهم اصاحبي. ماشي حيت ما كنحملهمش، حيت عزازين عليا بزاف، وكيجيك داك البكاء عليهم شي حاجة اللي قليله بزاف. ما عم فهمتي، الا بديتي تبكي غتدخل في واحد ال dépression خايبة بزاف. فصافي كتبقى تحاول تدخل راسك الفكرة ديال ان دوك الناس الدور ديالهم في الحياة هو انهم يكونوا ميتين في الحياة ديالك وصافي، وكتبقى عايش مع دوك الذكريات الزوينة اللي عندك معاهم، وهذا ما كان. مغربي حر، نصيحة صديقي بالنسبة للناس صناع المحتوى كما كانوا اللي عندهم صفحات، ما تبقاوش الاصدقاء تكتبوا تابعوني في الكومونتيرات. راه شوف، راه ملي كديروا بحال هكا راه الفيسبوك ما عمرو بقى يدير، ما كيبقاش يقترح المحتوى ديالكم. راه غير خدم اصاحبي، لوح فيديوهات، لوح تصاور، لوح كذا، وركز على واحد المحتوى صافي، راه الفيسبوك بوحدو غيبدا يطلعك عند بنادم. شوف واش كتبقى تقول لهم تابعوني وداك الشيء، كون على يقين صديقي ان الفيسبوك كيولي bloquيك، لان ما خدماش اصاحبي. راه كت spammer، راه كتبقى كتهز تعليق واحد كتبقى تلوحو، تعليق واحد كتبقى تلوحو. راه ما يمكنش اصديقي. تفاعل مع بنادم، علق، دخل في نقاش بحال هكايا في التعليقات الى اخره، وصافي. ما تبقاش دير. عمرك مريتي من تجربة فقدان الشغف؟ اش نقول لك صديقي، ما عرفتش كدير زعما مقارنة بحكا مع الحياة ديالك في 2000 و هذه فاش كانت عندك مثلا 15 عام ولا ما نعرف 14 عام، كيفاش كنتي كتعلق بشي حوايج ودابا كيفاش كتنظر لهذوك الحوايج. ممكن داكشي كيجي مع الوقت والله العظيم، وداكشي ما كتحسش بيه كيفاش توقع ولا تقول امتى وقع داكشي بالضبط. ما داكشي ما كتقدرش تعرف بالضبط. امتى فقدتي الشغف في شي حاجة ولا شي plan بحال هكا، داكشي حتى كتلقى راسك ما بقاش عندك الشغف في هذاك الشيء. Yeah، كتوقع. و شنو اخر عاوتاني؟ نعاود لكم شي plan مشى ليا من بالي، والله الا مشى ليا من بالي واحد ال plan اصاحبي. خصني تفكرت واحد الديكور قبيلة واش كنت كنقول لكم فيسبوك فيه كتا. بلاتي نشوف واش باقي الصوت هو هذاك بعدا، واش مزيان، واش كتسمعوني؟ صافي، داكشي هو هذاك، ناضي. تفكرت واحد ال plan دابا باش قلت لكم بلي الفيسبوك فيه بزاف تاع الشخصيات، فيه بزاف ديال داك. اهلا سي جواد. عرفتي واحد ال concept الاصدقاء، من اغرب الحوايج اللي لقيتهم في الفيسبوك، عرفتي هذه ما عمرها بقى تنسى ليا من بالي. واحد الساط، كنا في واحد ال groupe واحد المره، واحد الساط لاح واحد ال profil ديال واحد خينا، شخص عادي لابس les couches ديال الناس الكبار، لابس couche ديال، فهمتي، couche كبيره. OK، تقدر تقول بلي السيد هذا مصور شي plan، ولكن الغريب في الامر انه الاصدقاء ديالو كاملين كلهم لابسين les couches. والله العظيم عندهم شي 70 ديال صديق كلهم لابسين les couches. عرفتي هذه من بين الحوايج اللي مبوش تفهموا ليا وحق الرب. واي واحد من هذوك اللي دخلتي عندهم كتلقاه حتى هو عنده نفس الاصدقاء، كلهم لابسين les couches. Concept هو انه كلهم لابسين les couches. حق الرب، عرفتي اش بنادم راه فاروح، راه اي حاجة فكرتي فيها راه غتلقاها كاينه في فيسبوك. عجيب وحق الله العظيم اصاحبي، شي plan ات كتلقاهم. شكرا خويا سنايدر، مرحبا بك. عمرك سالتي بلي الحياة هي اللحظة اللي انت ورا؟ تماما اخي السوبر عمر، الحياة راه هي انت اللي عايشها. دابا كتفكر بعض المرات بحال هكايا في الناس اللي كيموتوا من ورا واحد المعاناة ولا شي حاجه، كتفكر دابا كيفاش ما كيحسوش. دابا كتقول بلي دابا مثلا الالام ولا شي حاجه، ما تقدرش مثلا تخيل الالام، لان الالام كتحسوا في هذيك اللحظه، وفاش كيسالي الالم صافي كيسالي هذاك الاحساس. ما تقدرش تبدا تخيلو من بعد ولا شي حاجة بحال هكايا. فكيجيو شي اسئلة بحال هكايا وجودية وشي لعيبات، وهاد الاسئلة بقيت تفكر فيهم بزاف تقدر ماشي تحماق، غتولي تنظر للحياة بواحد العبثيه بزاف، فهمتي الديكور؟ داكشي الحياة ديما عايشه بواحد البساطة وصافي، وراك عايش، فهمتي؟ راه حنا كاملين عايشين، راه مآلنا كامل واحد. وعندي بنادم ما تبقاش تحمق راسك بزاف. رشيد الصنبري يسأل: شنو الكتوبه اللي كتقرا؟ اخويا اش نقول لك، هاد الساعة كنقرا المقالات انايا في هيسبريس وال CNN والجزيره، دوك المواقع اللي كنلوح لكم منهم الاخبار. والله العظيم عرفتي دابا كاين واحد اللعيبة في التليفون، الناس اللي بحال هكا عندهم، المهم راكم كلكم عندكم تليفون، vrai كلكم عندكم تليفون. عجيب، فاش كتدخل ديك جوجل كروم كيطلعوا لك دوك المواقع اللي ممكن انك تهتم بهم، فلا كنتي كتدخل نفس المواقع كيبقاو كيطلعوهم لك ديما، مرة مرة كيزيدوك شي موقع اللي تقدر انك تلقى فيه نفس ال plan. دابا جوجل كروم كيعرفك علاش كتدخل بزاف، واش كتعز لك الاخبار، القصص، شي حاجة بحال هكا، شي غرائب، كيبقى كيطلع لك نفس ال plan. فهي هذيك، دابا انا كندخل ديما كنلقى الاخبار عندي، شي ما نعرف شي فيضان في شي جهه، شي عملية عسكرية في شي بلاصه، وكيطلع لي داكشي ديال الاقتصاد وكذا ودوك الاكتشافات، الفضاء، الشيء اللي كيطلع لي في دابا. كنبقى كنقرا بحال هكا مقالات، تستافد شي لعيبه، وبعض المرات عاوتاني كتدخل بحال هكا كتلقى شي ما نعرف شي مصطلح، شي حاجة بحال هكا، كتدخل كتقلب عليك تحاول تفهم، كتلقى شي شخصية بحال هكايا، كتحاول تتعرف عليها، كتلقى بحال هكا مثلا شي حدث، بحال مثلا دابا نقول لك مثال، مؤخرا كنت ن partager واحد التويشيه على السعر ديال الذهب اللي هاد العام هذا تزاد الثمن ديالو بواحد الطريقة خياليه. مثلا في البداية ديال شهر 3 كان السعر ديال ديك الاوقيه ولا الاونصه اللي كيعبروا بها الذهب، اللي هي شي واش 28 غرام الاصدقاء ولا 23، والله ما بقيت عاقل، 23 ولا 8، ما عليناش. المهم ديك الوحدة اللي كيعبروا بها الذهب كان السعر ديالها شي 2300 دولار، الثمن ديالها 2300 دولار في الدخلة ديال شهر 3. في شهر 10 في النعاس الاصدقاء، مبقيتش كنعس وسط من النهار. في شهر 10 الاصدقاء ولا فيها داك، ولا الثمن ديالها واصل شي شحال، واصل شي 4300 واقع دابا، شي 4500، وحاليا دابا واصل 4300، فطلع بزاف. فملي جيت نقرا هذاك الخبر لقيت كيقولوا باللي هاد الطلعة هذه ما عمرو طلع هاد الذهب من ايامات الازمة ديال النفط ديال 1979. فلا جيت partager خبر بحال هكايا، OK مزيان مقبول، راه كاين الناس اللي كيعرفوا ازمة النفط، ولكن انا ما كنعرفهاش. فدخلت كتبت ازمة النفط، لقيت بلي ازمة النفط كانت وقعات ايامات كانت وقع ديك الثورة الايرانية، وجا من وراها عاوتاني الحرب ما بين العراق وايران. فكتاخذ معلومات بحال هكايا وصافي تيبقاو لك في راسك، وتقدر تستغلهم مرة اخرى في شي تويشيه بحال هكا، صافي هذا هو ال plan. اما زعما نقول لك شي حاجة ديال كنهز كتاب، ماشي ما كنبغيش نقرا، ولكن ما بقاش اخي الوقت، والله العظيم خي رشيد ما بقاش الوقت. دابا الا بغيتي كتاب خصك تستونا ليه ويكون عندك وقت فراغ. انا ما عنديش وقت فراغ، انا freelance، انا مول الحانوته، مول الحانوته ما عندكش وقت. وحنا فين عندنا واحد القضية في شكال عندنا هنا في الدوار، ما كيجيش شي واحد، ماشي شي واحد اللي جا لقى الحانوت ساد كيمشي يقضي غرضه بلاصة اخرى، يا اما يدق عليك، يا اما يعيط عليك، يا اما اخرج تخرج، ماشي كيقول لك واش مسا اخرج، صافي راه جاي هو خصو يقضي الغرض. انت المهم ديالك في الحياة هو انك تكون واجد اي وقيته يقدر يدق عليك بنادم. عجيبة هاد القضية. ف انت قلت لك دابا ال plan ديال الحانوت ما يخليش لك الوقت، وعاد انا ما بين الحانوت والفيديوهات وداك الشيء والله ما كاين الوقت بالله وحق الرب. راه عرفتي هاد الصويمينه باش ناخذ بحال هاد العطيله ونمشي نسافر بحال هكا الورزازات، والله العظيم اخويا راه شحال وجدت ليها، راه واحد الشهر وانا كنوجد ليها والله العظيم. الا كنت بغيت نقطع التيكيتات ديال الكار شي شهر هادي، ها قلت خلي لا تعود توقع بحال هكا شي لعيبة يتحبس strike ولا يكون شي plan ولا. قال لك واحد السؤال اخي المسن، شكون اللي كيبيع في الحانوت، واش عبد الاله ولا المسن؟ والله معاك بصح. فوقاش كدير اللايفات؟ فوقاش كدير اللايفات؟ كنديرهم دابا اخويا، دابا راني live، والله راني معاك live. ميد برو فلي مزياني، ها معاك ال live دابا اخويا. ال live كنديرو نهار السبت، والسبت زعما كنخصص واحد السويعه العروبيه، راه كنسدو بكري الحانوت 10، راه كلشي صافي كيكون سد، ما خاطر بقاو الدراري مجمعين. وداك الفيديوهات راه كان فهمتي كنحاول نقلبو وقيت غير باش تعرفوا هاد القضيه. حنا مثلا عندنا في الدوار قليل فين بحال قلت لك يقدر يجي يدق عليك مثلا شي واحد ولا يعيط عليك شي واحد. حنا عندنا البيع والشراء بالوقت. دابا البيع والشراء عندنا حنا يمتى كاين؟ تقريبا من بين ديك 11 حتى ل1 ولا حتى ل2 تاع النهار، ياك؟ من 2 حتى لديك 5 العشية راه ما كاين والو، راه لا بقيتي مريح في الحانوت راه ما فهمتي ما كاينش بزاف تاع البيع والشراء، قليل، فهمتي الديكور. والصباح بكري عاوتاني ما كاينش شي بيع والشراء، ما عندناش حنا الحليب والخبز خاصك تعطيه لبنادم، بنادم راه كيطيب الخبز في دارو، عنده الحليب لا كانت عنده شي بقرة ولا شي plan بحال هكا. عاد عاوتاني كيبدا البيع والشراء حنا مع ديك الوقيته المغربيه، لان بنادم كما كتعرفوا في العروبية بنادم كيكون ماشي للفلاحه ديالو وكيجي في العشيه، فمن ورا الوقيته تاعت المغرب حتى كيفوت العشاء بشي ساعة تقريبا. دابا العشاء مع شي 8 وربع، ياك؟ فهي ديك 9 وربع صافي كيكون تتقلال الحركه، قليل اللي جاي نسى شي حاجة وجايبو يديها. 10 صافي كتسد تجي في حالاتك. السبت كنسدو بكري، علاش؟ لان بنادم كيمشي بكري، لان كما عاودت لكم في ذاك ال live 30، كنت عاودت لكم على الاهمية ديال المرقه ديال الدواز، كنسموه حنا الدواز، ديال الدواز ديال نهار السبت، لانه الدواز ديال نهار السبت شي حاجة مقدسه، فضروري بنادم خصو يمشي ياكل الدواز بكري وكذا. وعاد كيكون عاوتاني يا اما السهرة يا اما شي برنامج شي برنامج. هاد الايامات في التلفازه كاينه الكان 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 الكان، فنشوفوا ال plan كيفاش غادي يكون هاد العام. التي واحد ال poll هو غادي نديرو معاكم دابا، اللي بغى يصوت فيه واحد السؤال ديال شكون في نظركم غيربح الكان الاصدقاء، واش المغرب، واش مصر، واش السنغال، واش شي فريق اخر. المهم، ها هو داكشي قدامكم هنا فين اللي بغى يدير، اللي بغى يشارك راه كاين داك، تقدروا تصوتوا تمايا ولا. المهم نحاولوا ناخذوا الارتسامات والاراء ديالكم على هذا ال plan هذا. باقي كنبان لكم في ال live الاصدقاء، ياك؟ باقي كنبان في ال live، ما عرفتش. باقي خدام، كاين، انا كاين موجود. شنو نقول لكم كاع؟ فقلت لكم التلفازه هاد الايامات فيما شعلناها كنلقاو غير الكان الكان، فراكم عارفين الناس كتوجد وكذا واللعيبات. فما كاين حتى شي برنامج، ما كاين stand-up سالا ديك النهار. وبصحة الدري اللي دا stand-up من حد كروت، ياك المالكي شي حاجه، نسيت على السمية ديالو. المهم بصحته والله ييسر ليه، وهذيك الفلوس اللي خدا يحاول انه يدير بها شي projet فني بحال هكا باش يقدر انه يطور الفن ديالو، لان هاد البرامج بحال هكا اللي كتربح فيهم فلوس ما عمرك تستثمر الفلوس في شي حاجة اخرى. الفلوس خديتيها خصك تستثمرها في داكشي اللي بديتي فيه. مادام انت فزتي ودابا كلشي كيهضر عليك، تلونس مزيان وفهمتي واستثمر هذيك الفلوس في راسك باش تقدر انك تزيد مزيان، لان هذه بحال بتقول هي البديه ديالك الكبيره. واخا انت تقدر تكون مثلا كدير فيديوهات وكذا واللعيبات، المهم هذا نصيحة من عندي وصافي. ولكن انت مادام ربحتي في هذا البرنامج هذا، استثمر هذيك الفلوس في راسك وتافونسا مزيان. تبدا ونشوف شكون يربح اخويا. والمهم ما في نظركم وصافي، غير سؤال، غير دايرين. شنو ال plan اللي كنت بغيت نقول لكم كاع؟ صافي، هادشي اللي كيبان لي انا. شحال وصلنا دابا؟ شي ساعة الا ربع الاصدقاء. concept هو هذاك. علاش ما كملتيش قرايتك مع انه كتبان ذكي ومستواك ماشي كذا كذا؟ ما فهمتش اخويا والله، ما عرفش. ماشي ديال واحد مول الحانوت. هو مال مول الحانوت اصاحبي؟ الحانوت سهلتيها، داك اللي كيبغي يتخاصم على والو. لا اخويا، اش نقول لك؟ انا ما عنديش داكشي اخويا، انا عندي التزامات هنا فين، والقرايه قرينا وداكشي. شحال كيقول لك واش ما دفعتيش، واش ما علاش ما خدمتيش؟ راه انا اللي ما دفعتش اصاحبي، راه انا اللي ما دفعتش الخدامي، ما فهمتي ال plan. ما عرفتش نقول لك. انا ما جاتني ديك الساعة خدمه. الناس اللي متبعين شحال هادي راهم كيعرفوا ال plan. سمحوا لي كنقاد واحد اللعيبة هنا فين. الناس اللي متبعيني شحال هادي كيعرفوا انه كان جاتني خدمة ديال الدي جي وكذا، وانا راني ديما مع الدي جي والموسيقى، فكنت مشيت خدمت شحال هادي في كازا، خدمت في بزاف تاع البلايص. صافي هذا هو ال plan. عرفتش. الحانوت، yes، الحانوت انا بالنسبة لي تجربه زوينه. دابا شي عامين ونص وانا في الحانوت tranquille، بخير وعلى خير. داير ديك البطاقة ديال المقاول الذاتي باش نخدمو زعما في tranquille قانونيا وداك الشيء، وهذا ما كان. نتسناو شي دعم ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، نقدروا نوسعوا المشروع من بعد. mais ça va ça va، tranquille، فهمتي، عايشين مستورين بخير وعلى خير، هذا هو الاهم. ذاك اما الحياة راه دايزه باش ما كان صاحبي، تاقلم مع البلاصة اللي انت فيها وحاول تلقى راسك والى الامام. انت تبقى تقلب تقول لا انا البلاصة ديالي هنا، البلاصة ديالي هنا، دوز حياتك كاملة وانت معذب، فهمتي. فما لقيتي راسك قضي الغرض والسلام. تحياتي ليه. حتى الموت اللي كان. شكرا خويا الحسين، الله يحفظك اخويا. تقدر تولي احسن واحد كيفاش السلام خويا، انت تقدر تطور تولي واعر طريقه التصوير. عاد اخويا بينا هادشي اللي حنا فيه دابا، والله يجعل شي بركة اخويا. ما لا كاين شي تطور يقدر يجي من بعد. ما حاليا هادشي اللي كاين هو اللي غيبقى بحال هكا والسلام. Oui شرينا واحد الميكروفون الاصدقاء هاد الايامات، ماشي وريتو لكم ديك النهار في فيديو، راه شافوه الاصدقاء وكذا. هذا داك اللي كي داك الميكروفون بحال هكايا بلوتوث، داك اللي كتشد هاد اللعيبة هادي كتخشيها في التليفون، وهذا كتركبو هنا فين وكتبقى تهضر. علاش ما كتمشيش تحط السلعة في بعض الاسواق والحانوت يبقى فيها شي حد من الدار؟ ما عنديش اخي شي حد اللي قابل لي الحانوت، هذه هي الاولى. وثاني حاجة لو بغيت تمشي تحط السلعة وكذا، ها انتم الميكروفون وكذا اللعيبات، ولينا كنصوروا به الفيديوهات زعما بصوت واضح، ما يبقاش داكشي ديال، بقاش داكشي ديال الصداع ديال الدجاج وديال الغوات ديال الدراري حداك، تكون تصور شي فيديو ودوز شي واحد يبقى يسب بنادم، ما يخلي الفيديو المعلومات ويركز مع هذاك خاينا شنو كيسب شنو كيقول. والله شحال من خطره كتوقع ليا كنكون كنصور وشي وحدين جالسين كيغوطوا في الزنقة وداكشي. وثاني حاجة كما قلت لك، حنا دابا الحانوت هنا فين tranquille، كاين البيع والشراء وكذا، والسوق خاصك تخصص ليه وقت اصاحبي. الا بغيت دير السوق دير السوق بوحدو، فهمتي ال plan؟ اما تبقى تجي تهز السلعة حط السلعه، واخا تكون عندك طوموبيل وكل شيء، هز السلعة حط السلعه، داكشي ما كيخدمش. اهلا خي رضوان، واحد من احسن الناس اللي كيديروا المونتاج وكذا، الدريري ناضي. رضوان follower، تبعوه راه دريري زوين، واللي عنده بحال شي plan ديال المونتاج كذا راه الدري طرافات وخدمه نقية. بقات لي واحد القسمين معكم الاصدقاء ونمشي في حالاتي. السي عبد الاله، هضرينا على اقصر نهار في سنة 21 غد. بصح نيت اقصر نهار هو غدا ياكم الخوت. غدا اقصر نهار، غدا كيحب دابا الناس، ولكن بلاتي بلاتي، لا لا، اقصر نهار وقيلا عند اقصر نهار وقيلا عند خط الاستواء ولا شي حاجة بحال هكا. اما احنا باقي وقيلا ماشي هذا هو اقصر نهار عندنا، لانه كنظن اقصر نهار كيبقى يدور عندنا de rien خويا رضوان. حيت دابا كنشوف داك ال plan ديال الاذان ديال الفجر مع المغرب، دابا المغرب غدا غيحبس، غدا ما غيبقاش يرجع للور. دابا غدا غيكون بحال مثلا الا تودن غدا مع 5 القديمة اللي هي 6، مثلا تودن مع 6:35، عندنا هنا فين حنا في اسفي ما بقاش غادي يهبط تحت منها، ما عمرك غادي تلقى مثلا 6:34 في شي نهار اخر. ولكن الفجر كيبقى غادي وكيهبط، لانني انا عاقل في الوقيته ديال شهر 1 ولا يمكن شهر 2 فاش كنت كندير la navette من سبت كزوله لاسفي، كنت كنفيق مع الصباح باش نشد الطوبيس مع 6:30، كنت كنخرج من الدار مع 6:05، كيودن علينا الفجر، حنا عاد البلاكه تاع الطوبيس مع شي 6:15 كيودن هذيك الساعة الفجر. فا كنظن باللي باقي وقيله يمكن ما عرفتش، وقيله يمكن الاصدقاء ما عرفتش، اقصر نهار وقيله في خط الاستواء ولا شي حاجة بحال هكا هو اللي كيكون فيها اقصر نهار، كما كيقولوا الانقلاب الشتوي. دابا داك القطب كي دابا الارض دابا كتكون كتم غادية بحال هكا، في الصيف في ديك 21 يونيو كتبدا دير بحال هكا، كتبدا دير بحال هكا. ف ملي كتوصل 21 دجنبير كتبدا دير بحال هكا، فديك البلاصة اللي الفوق كتولي كتبدا دير بحال هكا، فالبلاصه اللي الفوق ما كيبقاش يوصلها الضوء تاع الشمس بزاف، فكتولي كدوز فيها النهار قصر من الليل. وكاين بحال هكا مثلا شنو ديك البلاصة، كاين واحد المدينة اللي فيها السكان من غير القطب الشمالي، سفالبارد في النرويج، كاين شي بلايص اللي ما كطلعش فيهم الشمس، من ما كتطلع فيهم الشمس حتى كيقرب الربيع وقيله ولا شي حاجة بحال هكا، كتولي مثلا الليل كيبقى بحال هكاك 24 ساعة. والعكس مثلا في الوقيته ديال الصيف في النصف الجنوبي، في الوقيته ديال الصيف بحال مثلا في ديك المدينة ديال اوشوايا في الارجنتين، كيولي عندهم الشمس وقيله كتطلع مع شي 4 تاع الصباح وكطيح مع شي 12 تاع الليل، فكيكون عندهم هما الليل كامل هو ديك 4 السوايع، فهمتي الديكور. يوم عيد ميلادي غدا اقصر نهار، ايوا شتي احتفل بزاف، دير بزاف ديال الانشطة في هذاك النهار، حاول تفيق بكري باش تستافد ال maximum من النهار ديالك اخي امين. وعيد ميلاد سعيد امين. Joyeux anni ناري يا صاحبي، كنت خدام دي جي. من بين الحوايج اللي كيجوني عجيبين وعبثيين هو داك ال plan ديال joyeux anni. ما كنحملش هاد الاغنية الاصدقاء والله، وانا كنت دي جي وكان ضروري خصك تطلق لدوك الناس كيكون عندهم هذيك الساعة، كيكون عندهم هذيك الساعة l'anniversaire، ضروري خصك تطلق لهم هذيك الاغنية، كتجيني في شكال. صافي يا صاحبي، دوز. والله الا الخوت، عرفتي كنت كنحتفل انا بعيد ميلاد شحال هادي، ولكن مؤخرا والله ما بقيت. كيفكروني في الدار، ما كنتفكرش العيد ميلاد، كنفيق بحكا وكنخدم وكذا، حتى مع الغدا كيقول لك راه اليوم عندك عيد ميلاد وعيد ميلاد سعيد. اشرح لنا كيفاش اخويا، علاش ما كترمش في الفيديوهات اللي كدير كتبان فحال AI؟ وراه كنصور اصاحبي، هادي راه درت فيديو عليها، ما عادش باقي كتسولوني هاد السؤال. راه درت فيديو اصاحبي على هاد القضية علاش ما كترمش. دخلتي لذاك، الا دخلتي عندي الفيسبوك كتلقى واحد الفيديو ديال علاش ما كترمش. دابا ال plan هو انه انا كنوجد بحال هكا داك النص اللي غنقرا في الفيديو ولا دوك المعلومات، كنكون داير جمل، فهمتي، جملة ديال 10 ثواني، 5 ثواني، فكنبغي انا باش نركز ال maximum مع ديك الجملة ولا كيفاش تقال باش تخرج بهذيك الطريقة اللي انت ما تسمعش هذيك وداك التقطيع ديال داك. كنقول خاصني نقول الجملة مقاده، فهمتي، كنحفظ بحال بغيت تقول بالجملة بالجملة ولا، فباش نركز انا مع هذيك الجملة صافي الحواس ديالي كاملين كلشي كيحبس، ما كنبقى نرمش لا والو، كندير بحال هكا صافي وكنقول لك جملة وكنقطع وكنرماش وكنشوف مثلا داك شنو غادي نقول من بعد، وكنعاود نفس الطريقة وهكذا دواليك. وعاد في المونتاج كنقطع. راه فيديو مثلا بحال ديال البارح داك ديال اتاي، انت تفرجتي في فيديو فيه 55 ثانية، هادشي اللي فيه مع 54، ولكن عرفت داك الفيديو شحال مسجل فيه؟ راه مسجل فيه ماشي 7 دقائق. كنقول ونعاود وهذه ما خصهاش تقال بحال هكا وهذه غلطت فيها، عاد من بعد كنبدا كنمقاس وكنهز هذوك اللقطات. عرفتي راه فيديو ديال 55 ثانية بهذاك المونتاج البسيط اللي كتشوف انت، راه كيدير لي انا بعض الخطرات في المونتاج كيدير لي شحال، كيدير لي ساعتين. خاصك تقلب على التصاور وقطع، وخاصك تقطع دوك اللقطات، ما تكونش شي لقطة اللي تقطع بشي ثانية قبل ما تهضر، خاصك مع تسال هذيك اللقطة مع تبدا اللقطة الاخرى وغادي بحال هكا. راه كيدي داكشي الوقت اصاحبي، راه vraiment c'est un travail très très dur. فالمهم هذا ما كان الاصدقاء. شنو كنت نقول لكم كاع؟ بلاتي تلا رجع ترجع صاحبي، ويلي فين مشينا دابا صاحبي؟ اللي ما بغيناش. كنورك انايا مع عندي واحد السوري الاصدقاء، السوري على السوري السوري تاع الخيط. تخيلوا معايا الناس صاحبي في ديك النهار ضحك عليا صاحبي ابراهيم. الناس في 2000 قربنا ندخلوا 2026 ال AI والحالة وداك الشيء، وانا عندي سوري بالخيط، فأرة بالخيط. ف ما عرفش واحد السوري ملي كنديماري ال PC كنلقاها ثقيلة، ما عرفتش واش كتسخون ولا الكابلي كنلقاه عيان، والله ما فهمت والله العظيم، داك الشيء في شكل عجيب. ودابا ملي كنبغي بحال كنحيد شي مع دابا حال ديك اللعيبة تاع ال OBS اللي كندير بها ال live، داك ال logiciel اللي كندير به ال live، كنبغي كنجرب بحال هكايا كنستقم كليكي على شي حاجة اخرى، فدروك تدخلت كليكيت على مشاكل. المهم ما بقى بان ليا والو في التعليقات هنا. فين الدراري؟ واقيلا نعسو. 40 واحد هي اللي بقات كتفرج. وصلنا 58 دقيقة، قربنا نساليو الساعة ديالنا. ال show ديالي في ساعة انايا، ولا كان شي حاجة بعض المرات كنزيدو، كان شي موضوع شي لعيبة. الموسيقى اللي راكم تسمعوا دابا بلاتي، واش باقا خدامه؟ بلاتي هادي، بلاتي نردها واحد شوية اللور. هي هادي المزيكا فيها بزاف ديال، كاين بزاف ديال les éléments هنا، فين بزاف ديال اللعيبات. كاينه ديك طان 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 اللي كتسمعو، كاينه واحد la basse، كاين دوك زدف زدف زدف، كاين دوك تك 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 شلات ويشيات. فنحاول ندير لكم شي فيديو على بوحدها، نديرو تبسيط الموسيقى كيفاش تا صايبت هاد المزيكا هادي. كان درت لكم واحد الفيديو قبال شحال هادي على الموسيقى اللي الاولى اللي كنتو كتسمعوا في الفيديوهات ديالي. فغادي نحاول ندير لكم. ما كنسمع والو اصدقاء، كتقول لي ما كنسمع والو. بلاتي ناري عندك بلاتي، او كيفاش ما كتسمعوا والو؟ Propriétés audio avancé music background. سمحوا لي الاصدقاء، دابا واقيلا عاد غتسمعوا. ناري. بلاتي بلاتي، دابا الاصدقاء كتسمعوا؟ بلاتي، قولي واش كتسمعوا دابا في داك؟ بلاتي، ها انتم تسمعوا دابا. دابا واش كتسمعوا الاصدقاء مزيكا؟ واش كاينه المزيكا ولا ما كايناش؟ قولوا عافاكم في، بلاتي، دابا ما يكتبوا واقيلا في التعليقات دابا بلي راه كيسمعوا المزيكا. السلام عليكم. وعليكم السلام خي ابراهيم. واش كتسمعوا المزيكا الدراري في داك دابا؟ اييه، OK، ça marche. ودابا هادي هي المزيكا. ناري، ساعة ديال المكانة وعاد فهمت الديكور باللي راه المزيكا ما كايناش اصاحبي. كانت خاصة واحد البوطونه نوريك عليها. ودي ودي، المهم هي هادي المزيكا، هي هادي. هي هادي المزيكا. عاد من بعد كتبدا تسمع شي لعيبات اخرين. بلاتي، هما يبانو دابا. بلاتي نزيدو لقدام شويه. بلاتي بلاتي، هي هادي. دابا فيها جوج ديال، بحال تقول جوج ديال الالحان. كاين هاد اللحن ديال طين طين طين، وكاين داك اللحن ديال تن تن. هادي المزيكا اللي صايبت اليوم. المهم ماشي صايبت اليوم، راه ماشي صايبت اليوم ولكن شي شهر تقريبا. المهم كنخدم فيها كل نهار شوية وكذا. اليوم كنت درت هذاك الشيء ديال التوزيع، تنقص من الصوت ديال هاد الاله، تزيد الصوت ديال هاد الاله الى اخره. مرحبا اخي ادريس، الله يحفظك اخويا. 30 غود، الله يعمرها دار. فهي هادي. ناري صافي غنخلوها بحال هكا، عاد ناقص 30. ناري يا صاحبي، عرفتي ما عجبنيش الحال الاصدقاء، باش نكون معكم صريح ما عجبنيش الحال والله. هاد اللقطة راه في راسكم، راه راد معها البال، ما باغيش نتقولب فيها، ولكن كاين واحد التويشيه في كاين واحد التويشيه في داك. بغيت نوريكم كيفاش ولكن خفت تبان شي حاجة هنا ماشي هي هذيك. دابا كاين واحد التويشيه خصك تورك عليها باش هذاك الشيء اللي خدام اللي كتسمعو انت في ال casque يبان عاد يتسمع لبنادم. فنسيت ما وركش عليها صاحبي. ما كتسمعش الاغاني المغربية؟ كنسمع اخويا والله الا كنسمع الاغاني المغربية، كنسمع جميع الاغاني اخويا، ما عندي حتى شي مشكل، ما عنديش شي ذوق محدد انايا ولا. الله يحفظك خاي نور الدين النوني، شكرا. ما عنديش شي ذوق محدد انا في الموسيقى ولا شي plan زعما بحال محصور في نوع واحد ولا عاد شي عيان. الموسيقى كاملة مزيانه، كنسمع حتى لذاك، كندخل بحال دوك الموسيقى الافريقية ما كنسمع، ما كنفهمهم كاع اش كيقولوا وكذا، وكنتصاند كيعجبني داك الهيد. شنو بان ليك في AI دابا في الموسيقى؟ اش نقول لك اخي رضوان، داكشي هيتو غيدوز، فهمتي ال plan صافي. بنادم غيولف انه يصايب موسيقى بحال هكا، بغا يصايب شي مزيكا لشي فيديو شي لعيبة يصايبها مثلا بال AI، ولكن داكشي ما عمرو غادي يقضي على المغنيين. لانه هذيك تهضرت على واقيلا في داك ال live، ال live اللي كان فات ديك الخطرة، كنت درت واحد ال live خفيف ظريف من ورزازات، ما عليناش. هاد القضية هادي ديال الموسيقى والفن راه واخا ما حتى شي يولوا يصايبوها، انت تصايب كاع فيلم بال AI. ومن بعد انا فاش كنمشي كنتفرج مثلا في فيلم ديال ليوناردو دي كابريو، راه ماشي كنتفرج غير في هذاك الفيلم، راه كنتفرج في الفيلم وكنتفرج في كنتفرج في هذاك الممثل اللي عندي معاه واحد الذكريات. كنتفرج في هذاك الممثل اللي مثل في The Wolf of Wall Street، اللي مثل في تيتانيك، اللي مثل في Once Upon a Time in Hollywood، اللي مثل في Inception، فهمتي ال plan؟ Donc كاين بزاف ديال الحوايج ديال الذكريات ديال التخيلات اللي عندي في دماغي على ليوناردو دي كابريو باش كنتفرج فيه في هذاك الفيلم الجديد اللي دار. اما انت غتجيب لي شخصية مصايبه بال AI، فين هو المنظور ديالها؟ فين هي هاد الحيوية اللي فيها؟ فين هي الحياة اللي كاينه في هاد الشخصية هذه؟ الذكريات اللي عندنا معاها كيفاش تتطور باش وصل لهذاك المستوى؟ فاش كنتفرج مثلا في فيلم ديال روبرت دينيرو، راه كنتفرج صاحبي في نفس الوقت كنتفكر روبرت دينيرو ديال The Goodfellas، كنتفكر في روبرت دينيرو ديال The Irishman، ديال Analyze This Analyze That. عندي بزاف تاع التهيؤات على روبرت دينيرو باش ملي كنشوف داك الفيلم مثلا اللي هو جديد كنقول يا هذا هو هذا روبرت دينيرو، كنتحمس انني نتفرج في هذاك الفيلم وكذا. اما تقول لي فيلم غدا خارج جديد ديال ال AI كيهضر على كذا وكذا، it's nothing صاحبي، والو، ما حتى شي حاجة. كذلك ومثال بالنسبة لهذا الشيء ديال. ديال هادشي ديال التصاور اللي ولاو كيتصايبوا بال AI، هادشي ديال الموسيقى اللي كتصايب بال AI. فاش كنسمع انا مثلا ال disque ديال حاتم عمور جديد، راه كنسمع لحاتم عمور، في نفس الوقت كنتفكر حاتم عمور ديال انا الاول، وحاتم عمور ديال بنت بلادي ديال شحال هادي، كان حاتم عمور ديال يما. بزاف تاع الاغاني ديال حاتم عمور اللي عندي في دماغي، بزاف ديال الذكريات عندي مثلا مع الموسيقى ديال حاتم عمور، باش ملي كيخرجوا واحد ال disque جديد راه ما كنتصنتش غير لذاك ال disque بوحدو. راه ماشي انا يلاه اول مره غنتفرج في، فهمتي ال plan؟ راه بحال بغيت تجيب دابا شي واحد اللي ما عمرو سمع ما نعرف كان شي artiste كيما كان، ما عمرو سمع مثلا المنال بن شليخه، وغتجات له les disques ديال منال بن شليخه، راه فهمتي، غيسمع وياس وغيدوزها. ولكن انت اللي مثلا كتعرف منال بن شليخه من نهار خرجت، من نهار فاش شاركت في ديك الحمله ديال نتقيد قبل ما نتصيد اللي كانوا داروها على الانتخابات، من نهار فاش خرج ال disque ديال كل شي بان مع الدي جي فان في 2014 ولا مع شي plan بحال هكا، فعندك معاه بزاف تاع الذكريات، عندك بزاف تاع الموسيقى ديالها في دماغك. فملي كتخرج شي disque جديد راه داكشي كامل كاين في اللاوعي ديالك، فهمتي الديكور كيفاش؟ المهم حميد خياطي، ودابا شوف كاين بزاف تاع، حنا دابا هذيك الساعه خي حميد راه ما كانوش عندنا بزاف تاع الاختيارات، كنتي ضروري خصك تفرج في عقلاني انا كان ضروري خصك تفرج في MBC 2 لو بديت تفرج في السينما. ايامات قبال من ال parabole كان ضروري خصني نتسنى مثلا الخميس باش تفرج السينما الخميس مع سميتو حسن حسن ياك ولا شنو، حسن شي حاجه، نسيت على سميتو داك السي حسن اللي كان كيدوز هذاك البرنامج. فكان داكشي محدود، فكنتي كتعطي قيمه لداكشي اللي كتفرج فيه وكنتي كتخصص ليه وقت وكذا. اما دابا ولا كلشي موجود، فيلم وقت ما بغيت تفرج فيه غتفرج فيه، عندك abonnement في Netflix، عندك واحد ال accès illimité ديال les séries وداك الشيء، فهمتي؟ ما غاديش يبقى عندك نفس التقدير الاعمال السينمائيه كيف شحال هادي ولا الاعمال التلفزيونيه كيف شحال هادي. حنا مثلا فاش كان غير قناه وحده راه كان بنادم كيقدر داك الشيء وكان كيتفرج، ودابا بنادم كيتفرج مثلا في داك الشيء ديال دابا، كتفرج داكشي ديال دابا وكيقول لك واش شحال هادي كان داكشي زوين، شحال هادي ما كانش عندك اختيار، فهمتي الديكور؟ فكنتي ضروري خصك هذاك الشيء يجيك زوين وكذا، وكان حتى الدماغ ديالك كيتقبل هذاك الشيء بواحد هاد القضيه. كانت طرات festival مولين هوليود vraiment طريقه باش جاوبوا خوفهم ال AI، حيتاش دابا المشكل هو راس ماليه ما بقاش كتسوق. AI راه كيتطور، غادي يوصل مثلا اللي ما يمكنش نفرقوا الحقيقي. دابا راه فهمتك اخي رضوان، راه ما غتفرقش بينه وبين الحقيقي، ولكن انا مثلا بالنسبه لي انا ديما غنختار فيلم ديال روبرت دينيرو حقيقي على فيلم ديال روبرت دينيرو بال AI، فهمتي الديكور؟ وكل واحد والجواب ديالو وكل كي وهي فهمتك. دابا راه كاين حتى واحد القضيه كان رافع هاد الايامات مورغان فريمان، فراسك ال plan؟ دابا مورغان فريمان ممثل مشهور ديال Shawshank Redemption وكذا، كان رفع واحد الدعوه على شي وحدين، دابا شي يمكن واش شي روبوت ديال ال AI، شي حاجه بحال هكا، شي site كيعطيك كتقدر مثلا تدخل ليه ال texte اللي بغيتي ولا الهضره اللي بغيتي، ولا تقول لي مثلا وصف لي شي حاجه ولا دير لي شي texte على شي حاجه، وكتختار مثلا الصوت اللي بغيتي بالاصوات، مثلا مورغان فريمان. دابا انا شحال هادي الا بغيت الصوت ديال مورغان فريمان راه خصني نتواصل مع مورغان فريمان ونخلصو كذا. دابا الناس غدير التعليق بمورغان فريمان بال AI، هذه فيها انتهاك ما سميتو الحقوق التاليف، لان هذاك السيد علاش انت بالضبط غتختار الصوت ديال مورغان فريمان؟ لانك عارف بلي هذاك الصوت مهم، هذاك الصوت زوين، donc انت راه واحد الحاجه اللي خصك تدفع الثمن ديالها تولي تخدم بها فابور، ولا شي abonnement ما نعرف ديال ما نعرف شحال اللي ما كيساويش ما نعرف 1% ولا 10% من داكشي اللي خصك تخلص vraiment مورغان في الواقع. فهنا فين راه انتهاك الحقوق التاليف، لان مورغان فريمان باش يوصل لهذيك الشهره ديال الصوت ديالو ولا باش يطور هذاك الصوت ديالو خدا ليه سنوات، وغتجي انت تاخذوه هكاك فابور، راه بحال سرقه هادي، فهمتي الديكور كيفاش؟ راه بحال خليتي شي رسام كيرسم ما نعرف شي عامين ولا 3 سنين هو كيرسم في لوحه، وفي الاخر جيتي انت هزيتها وتي هي ديالي. فهمتي، الديكور. قلت لي انت ما كتسال حتى شي حاجه، راه سرقه سرقه. فهو رفع دعوه بحال هكا، قال لي ما يمكنش، قال لي خاص اي صوت بحال هكايا بغا يديروا مثلا بالصوت ديال يديروا بال AI ماشي مشكل، ولكن خاصني داكشي نتريورد عليه، خاصني داكشي نتخلص ليه، لانه من حقه، فهمتي الديكور. المهم هادشي دابا غيتطور وكذا، والناس دابا غتعامل معاه، ولكن غيبقى ديما الحاجة ال vraie ماشي هي ال AI، فهمتي. ان الانسان راه هو هذا، الانسان راه كما قلت لك دابا انا فاش غنبغي نتفرج مثلا في فيلم ديال مارتن سكورسيزي راه كنشوف نظره مارتن سكورسيزي لهذاك الموضوع. اما ال AI غتقول ليها كيفاش بغيت الفيلم وكذا واللعيبات، راه ما راه ال AI راه ماشي شي هذاك الروبوتات ديال الروبوتات الرقميه، راه ماشي شي حاجة اللي هي حيه، راه ماشي ديالنا حنا. حنا راه كنتفرجوا في فيلم ديال خونا انسان بحالنا، كنتقاسموا معاه مجموعة من الاحاسيس وكذا واللعيبات، هادشي ما كاينش عند ال AI. المهم كاع يجي تفرجت فيها من الانتاج لا السينما قبل ال parabole. علي حسني الله يرحمه. المهم اصدقاء، تهلاو في روسكم، شكرا لانكم كنتوا حاضرين، شكرا لكاع الناس على الدعم ديالهم بال stars لهذا ال live هذا. و شنو نقول لكم، نتلاقاو من هنا 15 يوم عاوتاني. ناري واعرة هادي، نتلاقاو الاصدقاء العام الجاي. ما غاديش نديرو شي live زعما ديال راس العام، احتفال براس العام، غيكون بنادم كلشي داخل ال connexion وكلشي ماشي سهران، كلشي داير mercredi soir، لان هذيك الساعة غادي يكون راس العام ليلة صباح الخميس، donc c'est mercredi soir، فما كاين حتى شي واحد يجي يدخل يتفرج فيا. فشنو غنقول لكم، بلاش ما نديروش شي حاجة ديال راس العام، غنديرو live نهار 4 لا نهار 3 في شهر 1. مزيان هادي، 3 شهر 1 2026. donc الاصدقاء غادي نشوفكم في ال live العام الجاي ان شاء الله. المهم تهلاو في روسكم الاصدقاء، شكرا لانكم كنتوا حاضرين، شكرا على التفاعل ديالكم. سمحوا لنا لا قلنا شي لا غوتنا ولا شي لعيبة بحال هكايا، رحنا غير تفاعل وصافي، راه ما كاين حتى شي حاجة. وهذا ما كان اصدقاء، وكنتمنى المزيكا تكون عجباتكم. بلاتي نتصنت المزيكا ديالي. تين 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 تين. مزيكا هادي الاصدقاء. المهم تهلاو في روسكم اصدقاء، ندير لكم على شي فيديو ضروري كيفاش تصايبناها وداكشي. الى السنة المقبلة، تهلاو في روسكم، وسنة سعيدة، امسية سعيدة، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله وباش ما تمنيتو، وسنة ان شاء الله تكون مليئة بالافراح والمسرات والتقدم وكذا. واحد قبيلة سولني شنو الحلم ديالك خويا، ولات عندي احلام بسيطة انايا، ما بلا ما تبقى زعما نبدا نتفلسف عليك ولا خويا بغيت نكون بخير والناس اللي معايا بخير، صافي هذا هو اللي كاين صديقي. الناس اللي كيأثروا في الحياة ديالي واللي قراب ليا وداك الشيء، انت ديما يكونوا بخير ونسمع عليهم غير اخبار الخير، يكونوا في تقدم وكذا، وبينا اخويا تعادل، فهمتي الديكور. ولات عندي واحد الحياة بسيطة. هذا ما كان اصدقاء. ومزيان الانسان ماشي عاوتاني غير تسمع بحال هكا وتريح وتقاعس وما دير حتى شي حاجة، non واعرة تقاس. حياة بسيطة oui، وفي نفس الوقت الانسان يحلم وكذا، ولا قد يخدم شي حاجة يخدمها ونوض الصباح بكري ويخدم وكذا، وما يريحش وما يقولش باللي راه الحياة فايتة صافي بلا ما نخدمو. non، الحياة راه فايتة فايتة، كي خدمتي كي ما خدمتيش، ولكن من الأحسن نخدم وطور راسك وكذا وسير لقدام، والله ييسر للجميع. و اش كنت بغيت نقول لكم شي plan اخر واقيلا الاصدقاء. وتحقق داك الشيء هو داك، ما تحققش راه الحياة بسيطة، ما يبقاش فيك الحال وتبدا تقول لا وعلاش انا خدمت وما وقع ليا والو فهي ديال الاصدقاء. المهم تهلاو في روسكم، الى اللقاء. سنة سعيدة، باش ما تمنيتو ان شاء الله. واخا باقا ليها ماشي 10 ايام، ولكن انا ما نشوفكم انا 14 يوم. فتهلاو في راسكم الاصدقاء، نتلاقاو العام الجاي ان شاء الله. ساعة وربع درنا في هذا ال live هذا. قبيلة كتبت لكم اخر live في الشتاء، اخر live في الخريف، واقول اخر live في العام اصاحبي. نسيت هذا ال plan كاع ما كتبته. المهم، السلام عليكم الاصدقاء، تهلاو في راسكم، تصبحوا على خير، الى اللقاء.